نحكيو على الارتروز بيان سور برشا يعانيو من المشاكل هذيا، نشوفوا شنو هو السبب وخاصه الوقايه والعلاج. كما باش نحكيو زاد على المناعه النفسيه، كيفاش نجم تقي روحك من برشا مشاكل نفسيه. باش نحكيو زاد على الدود عند الصغيرات اللي يمس برشا صغيرات، وساعات الوالدين يحيروا ما يعرفوش شنو يعملوا ولا شنو يستعملوا، خاصه اذا تكررت الحكايه هذاك. علاش بحذنا الدكتوره منال حنافي اللي هي طبيبه اطفال. مرحبا بك دكتوره. عسلامة فاطمة. صافا يعيشك. يعيشك. الوغ اليوم نحكيو على الديدان اللي تجي للصغيرات، وزلنا ما نعرفوش اسكو تجي للصغيرات بركه ولا زاده للكبيرات، اما هات نفسروا للناس شنو هي الديدان هذيا. بي دونك نشكركم ساعة على شوية سوجي، il est très important ويلي تري فريكون في لي كونسلتاسيون نتاعنا، ويجونا برشا دي كيستيون من لي بارون، دونك احنا ان شاء الله نوضحوا برشا حاجات اليوم. اي بي دونك اول حاجه لازمنا نعرفوها اللي هي الديدان هما سو سون دي بارازيت، طفيليات اللي يعيشوا في بدن الانسان في الامعاء، داكور، وهما برشا انواع. دونك الدوده الشريطيه اللي هي اكثر اللي راوها ديما عند الصغيرات اللي هما دونك كيما اسمها شريطيه، تبدا بيضة ولا تاي نتاعها ماهيش ما تفوتش 1 سنتيمتر وتترى بالعين المجرده. الانواع اخرين هي كيما تينيا ولا سكاريس، دونك هما سون دي فون بلو كومبليكي ونوصلوا ساعات ميم يسدوا المصارن نتاعنا ونلتجئوا حتى العمليات الجراحيه باش يخرجوا. دونك هذايا سي ان اوتر سوجي. نحكيو على الدود هذا يا دكتوره، هل هو موجود في جسم الانسان حاجه طبيعيه والا هو لا وقت اللي توجد راهو يلزمنا نتخلصوا منه؟ هو ماهوش هما دي بارازيت معناتها يعيشوا في بدن الانسان، داكوغ. باهي وهي لازمنا نعرفوا حاجه امبورطونت اللي هي ليي راهو الدود ليي بالنظافه، كو سوسوا باللي زاليمون والا الحاجات الخارجيه اللي احنا نمسوها باش ندخلوا الدود يكونوا كونتاميني ويدخلوا لبدننا. حتى مش باهي يكونوا موجودين في بدننا. بيان سور هذاك هذا ايش حبيت نعرف. باش الناس تفهم ماهيش بكتيريا، هذه ماهيش بكتيريا باهيه، هذه ديدان معناتها حاجه حيه تدخل لنا في وتعيشوا ساعات تستقاد حتى من حاجات احنا في بدناتنا. باهي نجيو ساعه للديدان هذه، شنو السبب اللي يخلي الديدان هذه تدخل لنا لبدننا؟ باهي ساعه اول حاجه قبل ما نعرفوا الاسباب وطرق العدوى لازمنا نشوفوا لو سيكل دو في نتاع الديدان هذه. باهي داكوغ. باهي دونك الديدان هذه كيف ما قلنا تعيش في بدن الانسان، دونك تدخل لنا سي اترافير اليدين المسخه والا الظوافر اللي يكونوا حاملين العظام نتاع الديدان هذه. دونك الصغير اللي سورتو خاطر راهو احنا عند الصغار، دونك يمس حاجه مسخه من غير ما يغسل يديه يبلعهم، دونك توصل للجهاز الهضمي نوصلوا للامعاء غادي وين تولي لا فورم ادولت. فهمت. باهي دونك الانثم بعديك نتاع الدوده تهبط للشرج اللي هو المخرج، دونك كل ليله غادي خاطر حاجتها بالاكسجين وغادي وين تبيض العظام نتاعها. دونك هذاك علاش من بعديك باش نحكيو على الاعراض. دونك غادي ومن بعد الصغير بالحكه هذيك دونك يحط يديه في فمه اي لو سيكل يتعاود، وكل سيكل يقعد انتر 15 اي 20 جور. باهي واليدين المسخه لازم نفهموا ساعه يدين المسخه من شنو؟ ما ترابه العظم هذايا يتشاف باش شنو يلعب باش نجم يعدينا بالعظم نتاع الدود هذايا. باهي فوالا. باهي ساعه اول حاجه كيف ما قلنا قبيله دونك الدود يترى كما قلنا هي دي فيلامون بلانشات تترى بالعين المجرده. العظم نتاع الدود ما يتراش، يترى كان بالميكروسكوب. داكوغ. دونك طرق العدوى تنجم تكون مباشره كيف ما قلنا اللي هو يدين مسخين، الغير مباشر اللي هو الصغير باغ اكزومبل يلعب بالتراب، راهو العظم نتاع الدود يعيش انتر 2 اي 3 سيمين الي رومبيون معناتها في الهواء يعيش. دونك صغير يلعب بالتراب من غير ما يغسل يديه يحط يديه في فمه ويتعدى. هذه حاجه. نجمو زايده كو سوا صغير ولا كبير يمس اي سورفاس تكون تمست من عند انسان ديجا حامل الدود هذاك، يمسها كيف باغ اكزومبل راهو هذايا في لي كوليكتيفيتي سورتو في الروضات. دونك اللعب صغير مريض دونك يمس هو يكون هازو، صغير اخر يهز العظام بيديه ويبلعوا وهكاك. كيف زاده نلقاو في سورتو في المكاتب زاده في لي تواليت يكون صغير هازو يدخل تواليت يدخل بعده صغير ما يعملش ديزانفيكسيون تحل فيه ومن بعد كيف دونك يتعدى له. زاد حاجه اخرى في الغله والخضره اللي ما نغسلوهاش قبل ما ناكلوها. دونك هذه جينيرالمون هذوما هما طرق العدوى. هالدود هذا كيفاش ينجم نعرف اللي قلتي تتشاف اما فما سيكل ينجم يعطيني اعراض اخرى قبل ما تظهر الدوده في الشرج نتاع الصغير؟ فما وجيعه تعمل سخانه ما تعملش، شنو اللي تعمل الدود هذه؟ دونك الموتيف لو بلو فريكون اللي اكثر حاجه يجيونا ديجا يجيو يقولوا هنا معناتها اللي هو الصغير يحك في المخرج نتاعو اي سورتو
سورتو في الليل. دونك كيما نذكروا قبيله قلنا اللي الدوده راهي تبيض في الليل. دونك الصغير باش يلقى روحه يحك في النهار، ينجم يحك مي سورتو في الليل، معناها يجيونا راه لي بارون هذا اكثر حاجه يقولوها لنا. هذه حاجه زاده. فما وجايع في الكرش تنجم معناتها تظهر عند الصغار قبل اصلا ما يترى الدود. فوالا. فما زاده نقص في الشهيه، ولا تلقى الصغير الشهيه محلوله اكثر من اللازم. دونك حاجه اخرى نجموا نلقاو لي تروبل دو سومي، الصغير ما يرقدش بالكدا، اون إيريتابيليتي يبدا على اعصابه. نجموا نوصلوا ميم ديزانفيكسيون اورينير بار كونتيغويتي، دونك العظم يوصل حتى للي فوا اورينير. واو. ويعمل ديزانفيكسيون اورينير سكوندير، دونك ديما لازمنا نخموا فيها. وينجموا ميم عند البنات يعملوا امراض في الجهاز التناسلي، معناتها يعملوا دي فيلفو فاجينيت، ومن بعد نعملوا الدياغنوستيك نتاعنا نلقاوهم السبب نتاعها ديزوكزيوروز. فهمت باهي. وهالدود هذايا يعمل سخانه ولا ما يعملش كيف يكون موجود؟ جينيرالمون لا، ما يعملش سخانه. هذو من الاعراض اللي اكثر معناها كاينش سكونديرمون وقت اللي يولي انفكتي. اسكو نجم نعمل نقول انا نمشي لوحدي للفارماسي نشري دواء، ولا نعمل حاجات طبيعيه كيما نسمعوا عليها، كيما يقول لك عطي لولدك الثوم ولا ماء وخل ولا زيت جوز الهند ولا حاجات هكا كيما راها في الانترنت، والا لازمني نمشي للطبيب هو باش يعطيني ممكن الدواء اللي يمشي مع نوعيه الدود اللي موجود؟ فوالا، على خاطر احنا قلنا برشا انواع نتاع دود. باهي بون الحاجات اللي قلت عليهم معناتها المداويات هذيا بالواحد فماش معناتها دراسه اي فوالا علميه معناها تثبت ليفيكاسيتي نتاعها. الحقيقه راهو يعمل في حاجات خطيره، راهو ساعات يحطوا الثوم في المخرج نتاع صغيراتهم. راهو لو تريتمون هو سي انتي بارازيتير. احنا الدواء لازم يقتل الدود هذاك. ديجا من بعد هنا باش نحكيو كيفاش يتاخذ وعلى شنو معناتها يفا اتر افيكاس الدواء هذايا. بعد لازم نمشي نهز صغيري للطبيب دو بريفيرونس. اي باش نهزوا للطبيب باش نعملوا ساعه دياغنوستيك سي بوزيتيف وشنو هو النوع، خاطر مش الانواع الكل تداوى بنفس الطريقه. باهي اوكي. ومن بعد ما ناخذ الدواء كيفاش طريقه اخذان الدواء كما انت كنت تحكي؟ باهي دونك باهي الدواء حاجه مهمه برشا برشا برشا، و il se base الدواء على دو باليي اون باراليل يمشيو. باهي دونك اول حاجه الدواء اللي تشرب، ثاني حاجه التعقيم. باهي نبداو بالدواء. الدواء سي ان تريتمون انتي بارازيتير، هما فما دي كومبريمي وفما دي زامبول يتشربوا معروفين. فوالا دونك احنا حسب العمر نتاع الصغير وحسب البوا ولي زادولت جينيرالمون ياخذوا دي كومبريمي. دونك هذا يتعطى سورتو النهار الاول والنهار العاشر. اجون اي بور توت لا فامي. جانسيست على النوسيون هذه على خاطر فما ساعات يجيونا في كونسلطاسيون يقول لي والله ولدي خذا معناتها جاه الدود مره ولا مرتين راهو وباقي قاعد يرجع. نسالوهم احنا اسكو سي توت لا فامي خذيت ولا اونيكمون الصغير؟ يقولنا لا والله كان هو. دونك ما عملنا حتى شيء. دونك العائله الكل راهو مازالت حامله الدود هذيك. داكور دونك يتاخذوا كما قلنا دونك نهار الاول العاشر جرعه اجان الناس الكل ياخذوهم في نفس النهار. معناتها نزل ما كلاه حتى شيء، هو على الصباح قبل ما ياكل. على الصباح قبل ساعه غير ربع من اللي يبدا ياكل الناس الكل تاخذ في نفس النهار. فهمت. داكور اول نهار وعاشر نهار. باهي علاش اول نهار وعاشر نهار؟ على خاطر هذا الدواء هذا الى افيكاس على الدود، واحنا قبيله قلنا السيكل يتعاود. دونك احنا الدود اللي موجود باش نقتلوه بعد 10 يوم اكل العظم اللي يفقس ولا دود، دونك il va agir من بعد الدوز الثانيه، وساعات راهو نوصلوا حتى نعطيو 21 جور. دونك احنا والكا والريزيستانس كي نقولوا عائله الكامله معناها مهما كانوا الافراد حتى معناتها حد صغير بكل اللي عمره عامين وعام وحاجه. اي اللي في الدار الكل ياخذوا، وساعات نوصلوا حتى في لي كوليكتيفيتي في الروضات كي نلقاو معناتها برشا عدوى رانا نعطيو للكل. على خاطر يتعدى معناتها كيف ما حكينا قبيله كيفاش طرق العدوى معناها. والتعقيم ايش معناها تعقيم لهنا؟ باهي دونك هذا البالي الثاني هو التعقيم. يتبداو مع بعضهم نهار ولا نهارين. دونك الام في الدار دونك تعقم اي حاجه يمسوها الناس الكل مع بعضهم. باغ اكزومبل تليفونات، لي تيليكوموند، يدين البيبان، اللعب كو سوسوا لي بيلوش يتغسلوا دونك في الماكينه بالماء السخون، والا لي جوي اون بلاستيك كيف تصير ديزانفيكسيون تاعهم. دونك زاده كيف الصغير اللي حامل الدود هذاك كل يوم في هال10 ايام هذوما يتغسلوا حوايجه بالماء السخون. داكوغ حوايجه والملحفه اللي يرقد فيها.
دونك خاطر كيف ما قلنا ساعات كي يحك الصغير راهو لا، الدود العظام يطير يخرج يخرج دونك يوحل، وعبد اخر يجي يقعد فك الملح هذيك يتعدى. فهمت. داكوغ، دونك هذاك الكل يتغسل. نحاولوا كل واحد يستعمل لي سيرفيت نتاعو المناشف نتاعو، نعقموا لي تواليت بعد لا نخرجوا. داكوغ، نقصوا الظوافر. بالضبط. هذايا سي تري امبورطون، نقصوا ظوافرنا بكدا بكدا. وحاجه اخرى زايده مهمه برشا، الصغير اللي عنده دود لازم يلبس حاجه مسكره. اش معناها؟ معناتها يا سروال يا كولون، على خاطر اذا كان باش تلبسوا باغ اكزومبل شورت ولا حاجه كي باش يحك يتنطر الدود هذاك. دونك حتى كي يحك وهو معناتها بحاجه مسكره يقعد فيه، وهذاك بطبيعتنا باش نغسلوه من غدوه. ونحاولوا نقصوا الحكه باغ اكزومبل نحطوا في المخرج نتاع الصغير قبل ما يرقد نحطوا فازلين. داكوغ، باش تنقص له شويه الحكه ولا دي برودوي نتاع تعقيم نتاع اللي ينظفوا بهم مثلا حاجات كيما تيل بلوس عند اوباليا ريكورد بيان سور. اي فوالا اي اي هذوما يعاونوا فوالا هذا. اما هو خاطر انكونسيامون باش يحك الصغير، دونك نحاولوا اون يدغات المخرج نتاعو باش تنقص لنا شويه لو طون اللي دو يكون افيكاس. فما صغير غير صغير اللي ممكن تنتقل له العدوى ذي نتاع الديدان، وصغير اخر ينجم لا هذايا لازمنا اون انسيست على اللي الوالدين من المهم برشا اللي لازم يوعيوا صغارهم. لازمنا نوعيوا صغارنا، لازمها تدخل في الريفلكس نتاع الصغير اللي ديما لازم يغسل يديه قبل ما يحط يديه في فمه. راهو توا احنا اليوم نحكيو على لوكزيوغوز، مي احنا فما برشا جراثيم وديجا تعدينا بالكوفيد وتعدينا توا بوكو دو فيروس. لازم ديما يغسل يديه قبل ما يحط يديه في فمه. يتعلموا، راهو صغيراتنا ما شاء الله عليهم يفهموا، وتوريهم وتقولوا لهم راهو اغزر كيفاش تجي، شنو تعمل لنا، كيف ديما توريهم حتى تصاور. معناتها هذايا سي تري افيكاس. دونك الصغير هذايا حاجه، دونك لازموا يغسل يديه، يحاول ديما يغسل يديه بعد لا يلعب، بعد لا يخرج من التواليت، قبل ما ياكل. داكوغ، ونقصوا ظوافرنا وديما نظافه وغيره. توا برشا يسمعوا فينا يقول لك تي شنو معناتها هولتوها حكايه هدود في الكرش، تي كنا تربينا به وكنا تعدينا به وما صار لنا حتى شيء. وين الخطوره اللي هنا دكتوره نتاع انه صغيري فما كلمه تتقال تربى بالدود، معناها عادي يجي قداش من مره في حياته الدود وهو صغير. بين الصحيح والغلط شنو دكتوره لهنا؟ وين الخطوره نتاع وجود دود في كرش الصغير؟ الخطوره اللي هو ينجم كيف ما توا معناتها من الاعراض اللي قلنا ينقص في الشهيه ولا يزيد في الشهيه. هذايا سافا غوتونتيغ على صحته هو، وعلى تركيزه فوالا. قلنا قبيله يعمل لي تروبل دو سومي، يعمل لي ريتابيليتي، يكون على اعصابه. دونك هذوما الاعراض بيان سور سافا افيكتي الصغير معناتها والنمو نتاعو. هذه حاجه. وتتغذى على الماكله اللي ياكلها. فوالا. تغلس لطف يا ربي فما نوع من الديدان هذيا اللي لطف يا ربي كي تكبر تولي تتغذى حتى على الاعضاء نتاعنا، ولا تلقى لها تولي دارها معناها اصلا الاعضاء نتاعنا. دونك فوالا يلزمنا خاطر يقولوا ما نعرفش بين الصحيح والغلط الدكتوره، يقولوا انه الدود هذاك ينجم يطلع لروارينا. هذوكم نحكيو على لي فورم كومبليكي، مش لوكزيوغوز جينيرالمون يسون بينان ويهبطوا فيه. الاخرين يوصلوا يتعداو حتى للكبده ويتعداو للبومون ويعملوا دم ويعملوا هذوكم سي اون اوتر فورم. من شنو تجينا الاخرين لي زوتر فورم؟ شنو مثلا شكلها شنو الدوده الاخرى؟ الدوده توصل حتى دو 10 20 سنتيمتر، راهم الاخرين انواع اخرين من نفس العدوى عظمه يلعب بها الصغير في الرمل وتتعدى، ولا من الحيوانات ولا شنو؟ بون هذاك سي ان اوتر سوجي كي نحب اون لابورد المره الجايه ان شاء الله. ما هو باش العباد تعرف انه هو ما تستهنش بها حكايه الدود في كرش صغير، تهزو الطبيب باش يحلل ويعرف نوعيه الدود، مش تداويه تقول انا خذيت له من الفارماسي. لا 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 لازم ان ميديكال. بالضبط. وحاجه اخرى زاده من قلت لي كيفاش معناتها يلافيكت الصحه، زاده الدود هذاك باش ياكل من لي نوتريمون تاع العباد. معناتها لي فيتامين ديجا احنا كي نلقاو اون انيميا عند الصغار راهو ديما نثبتوا اسكو فما ولا ما فماش، خاطر برشا لقينا دي فورم نتاع دود يعطيو اون انيميا عند الصغار. كي نرجعوا بالدياغنوستيك نتاعنا نلقاو ينجم يتسبب في الانيميا. والصغير اللي تتعدد له برشا مرات حكايه الدود هذيا شنو الحل نتاعو؟ لازمنا نرجعوا لانتيغوغاتوار بوليسيي ونشوفوا علاش. بالك ساعات خذا كان هو الدواء، التعقيم ما صارش كوم يلفو، زاده فما صغيرات اللي تكون المناعه نتاعهم ناقصه، دونك يكونوا عرضه اكثر من صغيرات اخرين. فهمت. ميرسي بوكو دكتوره منال حنافي طبيبه اطفال. سبوت ونرجع. Ce passage est sponsorisé par Opalia Recordati, avec Elix2, quand la nature prend soin de toute la famille. Elix2 décongestionne les voies respiratoires.
Réduit de manière significative les cytokines inflammatoires. Réduit les douleurs liées à la toux et l'inflammation bronchique. Elix2, pour les petits et les grands, soulage la toux naturellement, sans parabènes, sans colorants, sans sucre ajouté, sans alcool et non somnolent. Il convient aux adultes et enfants, goût agréable cerise, pour la toux sèche et grasse. Elix2, certifié GC Mark.